السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤال بيتكرر كتير جدا معانا، ازاي اعرف ان انا مسحور؟ وايه هي العلامات الدالة على السحر؟ وسواء كان الموضوع ده حسد او سحر او مس، ازاي نعرف ان الاعراض اللي موجودة عندنا اعراض واحد من الثلاثة دول؟ تابعونا في الفيديو ده. ازاي اعرف ان انا مسحور؟ احنا عندنا السحر ده انواع. في سحر بالتفريق ما بين زوجين او ما بين شخصين، سواء كان خاطب وخطيبته او مكتوب كتابهم او متزوجين. هناك سحر بوقف الحال، ان هو حد بيشتغل فابواب الرزق تتعطل في وشه. عندنا كمان سحر بيكون بالمرض او بالفقر. عندنا انواع السحر كتير، ولكن احنا هنقول اهم الاعراض اللي لو موجودة بنتأكد ان ده سحر، وبنمشي في طريق العلاج بالرقية الشرعية وبالقرآن الكريم. رقم واحد، سحر التفريق. بيكونوا اتنين بيحبوا بعض جدا ومرتبطين ببعض ارتباط كويس، وبعد شوية بينفروا من بعض. لو العلامات دي موجودة يبقى ده سحر تفريق. اول حاجة، لما بيجتمعوا مع بعض في مكان واحد، احد الشخصين او الاتنين بيشعروا بضيق في القلب، هو مش مستريح، مش مبسوط. رقم اتنين، بيشوفوا بشكل وحش جدا. بعض الناس يقولوا انا عارف ان هي جميلة، وهي تقول انا عارفة ان هو شخص وسيم، بس لما بتشوفه بتبقى شايفاه شكله وحش. ده دليل شديد على وجود سحر شديد او حسد شديد. كمان بيحصل ان احنا واحنا موجودين مع بعض بنبقى عندنا نوع من انواع الكسل والخمول والضيق والزهق، ولما نكون بعيد عن بعض بنبقى عايشين حياتنا بشكل طبيعي. دي علامة أكيدة على وجود السحر أو الحسد أو المس العاشق. كمان من ضمن العلامات الدالة على وجود السحر إن احنا بيبقى عندنا نفور من العبادة وثقل شديد جدا في الصلاة، وده خصوصا مع الشخص اللي كان ملتزم بالعبادة وبالصلاة. وده علاجه ان احنا نلتزم بقراءة سورة البقرة وحفظ سورة البقرة والرقية الشرعية علشان نتخلص من آثار السحر. كمان الشخص ممكن يحس ان هو كل ما يروح شغل جديد او يفتح ابواب رزق جديدة بتتقفل، وده معناه سحر التعطيل او وقف الحال. لما تاخد بكل الاسباب وتلاقي الدنيا كلها متقفلة وانت بتسعى وبتاخد بالاسباب، ده معناه ان موجود في سحر بوقف الحال او حسد شديد. والعلاج هو نفس العلاج، الرقية الشرعية باستمرار علشان نخف من آثار السحر او الحسد او المس، وربنا سبحانه وتعالى يشفيك ويعافيك. كمان من الآثار الدالة على السحر بالمرض ان الانسان بيتعب تعب شديد جدا، ويروح يكشف ويعمل التحاليل وتطلع كلها سليمة ما فيهاش اي شيء، وده دليل قوي من الأدلة اللي بتقول إن موجود سحر، وعلاجه ساعتها بيكون بالرقية الشرعية. وهضرب لحضراتكم مثال. أحد الرقاة بيحكي بيقول جاله مريض على شفا الموت، بعت له أهله وهو في المستشفى وعنده كرات الدم بتتكسر بشكل سريع جدا، لدرجة إن المستشفى قالت لهم هنعمل له إذن خروج يموت في البيت لان الحاله ميؤوس منها. ما كان منهم الا ان هم راحوا للراقي ده وقالوا له احنا عايزينك تيجي تشوفه وترقيه في المستشفى. وراح بالفعل قرأ عليه الرقية الشرعية وقرأ له على ميه وسابها عنده ومشى. لما شرب الميه تاني يوم وجدوا ان معدل كرات الدم الحمراء في الدم بيزيد بشكل مضطرد جدا، واكتشفوا في الاخر ان هو كان مسحور سحر شديد، وبفضل الله عز وجل وبفضل الرقية الشرعية شفي تماما. لو في اي حد لقى عنده الاعراض دي، الاول بناخد بالاسباب، لو مريض بيروح يكشف، لو في مشكلة ما بين الزوجين بيحاولوا يحلوها، وفي نفس الوقت الرقية الشرعية القرآن الكريم. ربنا يشفينا ويعافينا اجمعين. لو عاوز تعرف مين اللي عمل لك السحر هنقول لك في الفيديو الجاي، انتظرونا.